السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما حصل اللي حصل امس والله يغيظ هو لما حال، اما لا غير عندنا برشا قطاعات كيف كيك بالضبط، كيما قطاع الرياضة ماهوش يعني قد المسؤولية ومتهمشين برشا كثير، قطاع الفلاحة غيره برشا. يعني باش نفيقوا على الوضع نتاعنا وندركوا الموضوع ونعرف بالضبط شكون المسؤول وشكون لا. طبعا حل الجامعة التونسية تو باش يولي مطلب شعبي بعد اللي صار امس والهزيمة اللي صارت والفضيحة والوجيعة اللي صارت. صار الوقت انه التوانسة الكل يطالبوا بحل الجامعة التونسية لكرة الرياضة باش نعرف شكون السبب وشكون موش السبب. طبعا وان شاء الله في 2030 يكون كأس العالم من نصيب، حتى لو نتأهلوا للدور الثاني. والسلام عليكم.